الدواء به سم قاتل، لكن هذه الجملة اللي كنا بنقولها تهكما يبدو أنها أصبحت واقع. دكتور فرج، أنت طبيب، نزلت تجيب دواء كحة لابنك، لقيت إيه؟ لقينا جسم غريب، حتى أنا خشيت أن ألقيه على أولادي خوفا يحصل لهم رعب. هذا الجسم غريب، الشكل الخارجي في الوصف بتاعه حشرة، لكن الشكل التفصيلي صرصار كامل النمو كبير الحجم. انا شايفه صرصار كامل، يعني مش جزء منه كمان، صرصار كامل، صرصار بالكامل في الازازه. ده دواء مشهور، كل الناس بتستخدمه حتى لو دكتور ما وصفوش. يعني ممكن مثلا ست في بيت ابنها عانى من رشح من برد، بتروح تجيب هذا الدواء. يعني اصبح دواء شعبيا، دواء شعبيا لاسباب اقتصاديه واسباب امنيه. في الدواء ده سعره 140 قرش، الفقير بيجيبه والغني بيجيبه. فهذا الدواء مصنع محليا في مصر؟ بلا شك انه معبى داخل مصر، لانه مكتوب عليه البريسكريبشن بالعربي وبالانجليزي، فاكيد مصنع داخل مصر، مصنع ومعبى داخل مصر، والشركه حكوميه. شركه حكوميه. انا دكتور استاذ جراح، اعطي للمجتمع صدمه عصبيه ان انا هعطي دواء لابني به صرصار. صرصار واضح المعالم، كامل مكتمل في الازازه، ومضمونا تفصيليا وتشريحيا. طيب، يعني انت كطبيب صدمت، امال المواطن العادي يعمل ايه؟ ايه اللي دخل الصرصار جوه الازازه وهي مغلقه كده؟ انت سبتها مغلقه حتى لا تتهم بانك وضعت الصرصار بداخلها، ولانه كمان زي ما انا قلت لك قبل التسجيل انه يعني هذا الجزء من الحلقه سيكون بمثابه بلاغ الى النيابه، وانه ايضا عليك ان تقدم بلاغا للنيابه، لانه المسؤول عن كده لابد ان يحاسب ويعاقب. صرصار اصلا الماده المكونه اللي بتاعته سامه للبشر. سامه للبشر؟ طبعا. يعني ده ممكن يصيب الاطفال بالتسمم؟ طبعا. كل الحشرات كلها فيها مواد سامه للبشر. مصيبه حينما يتسلل الفساد الى الدواء، لان احنا بنجيب الدواء عشان نتعالج، مش ممكن ان انا اكون بجيب الدواء علشان اتسمم بيه يعني. وانه كنا بنلاقي احيانا بعض هذه الحشرات يعلن عنها انها موجوده في زجاجات المياه الغازيه، في بعض المواد الغذائيه، لكن ان انا الاقيها في الادويه بمصيبه يعني. حضرتك وائل بيه، بعد اذن حضرتك، ده دواء بعطيه للطفل عشان يتنفس، دواء منفس للطفل في حالة أن يصاب بأزمة ربوية أو يصاب بالتهاب رئوي أو يصاب برشح أو إلى آخره. فحطوا لك فيها صرصار عشان يساعدوا على التنفس يعني. كيف؟ يعني أنا شايفه صرصار مكتمل، يعني كامل، والشوارب بتاعته موجودة ظاهرة، يعني عايش في دفء وأمان، وكان هينزل في صدر الأطفال. مسألة طبعا مخيفة، يعني هذه الزجاجة بتعكس حالة المجتمع. يبدو انه السموم والحشرات تسللت الى كل شيء حتى الادوية.